يا الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني واصدقائي، تحية عطرة لكم ومشاهدكم ومسامعكم الكريمة. وهذا الحجز الأكثر من مميز، الحجز الخاص للأخ والبطل والصديق البطل الصعب من دولة الإمارات العربية المتحدة، الأخ سعيد الجنيبي. صراحة طير ولا أروع. إخواني وأصدقائي، هذا الطير، اللهم صل على محمد وآل محمد، هذا الطير هو عبارة عن خلطة يعني أكثر من مميزة. أبو هذا الطير ابن كرويف مباشر مؤكد بال DNA، وأم هذا الطير بنت المعجزة الميراكل، كذلك مؤكدة بشهادة ال DNA. صراحة طير ولا أروع. صلوات على النبي. هذا الطير هسه نحاول نتكلم لكم عنه. اخواني واصدقائي، ابو هذا الطير اللي رقمه 516، اللي طالع من الخارق كرويف، وكنا نعرف كرويف شنو اللي سواه وشنو اللي سوى بناته واحفاده بالذات، احفاده بالذات عند الدكتور البطل العراقي في هولندا الدكتور احمد مجيد. اما من ناحية الام 758، ام هذا الطير اللي هي بنت مباشرة للمعجزه الميراكل. هسه نحاول نشوفكم اياه وهو بخانة العرض حتى تستمتعون بشوفته. صلوات على النبي. طير يتكلم عن نفسه، هاي عضلاته واضحة. صراحة العظمة اللي رابطة بين جسم الطير وجنح الطير اللي هنا عظمة جدا قصيرة، هاي صفة من صفات الطيور اللي تكون مميزة جدا. عين الطير إذا واضحة، طير يحمل تقييم 10 من 10. إن شاء الله هاي الأيام راح يوصل لدولة الإمارات العربية المتحدة للبطل الصعب جدا والصديق العزيز سعيد الجنيبي. ابقوا وياي، خليني نشوفكم وياه بعد أكثر ونتكلم عن شهادته بشكل أدق حتى تكون الصورة واضحة عند الأخوة والأصدقاء يستمتعون بشوفته لهذا الطير الأكثر من مميز. صراحة طير جدا مميز. حاليا بيتلك شوية من يم رقبته، ولكن الطير يعني جماليته وفحصه وتقييمه 10 من 10. اخواني واصدقائي ابقوا وياي، خلينا نتكلم شوية عن شهادته. اخواني واصدقائي، نهاية رقم الطير 028 اللي طالع من 516 على 758. 516 ابن 270 الخارق كرويف، اللي هو اعتبروه البيبة ظاهرة، يعني طلقوا عليه اسم الظاهرة بما حملته من أبناء وكثرة أحفاد أبطال. حملة ناشونال أولمبيادا ايس بيجن سوبر ايس، ويعني ايش ما نتكلم عن كرويف، انا متكلم عنه بفيديوهات سابقة وبينا لكم كرويف اللي مرحلة وصل. هو عبارة عن الطير الجوكر، مطبوق كرويف، مطبوق على 47 المميزة. 47 المميزة اللي هي نصف اخت لل 030 الجديد. كذلك يعني هاي الطيرة المميزة اللي انطبقت على كرويف تحمل صفتين جدا جميلات. اولا ابوها 027 المتقدم الديفرويت 027، وهذا الطير اللي تكلم وقال عنه الليو هيرمز افضل طير طار عندي في سماء بلجيكا بالمقاطعة السادسة. 027 مطبوق على 642 اللي هي ام 030 الجديد. هاي من ناحية الآباء. أما من ناحية الأمهات 758 المميزة اللي هي بنت المعجزة الميراكل 307، اللي هاي نتائجه اللي هو اخو 308، هن بيضتين عش واحد، طلعن اثنين هن فحله واحد عند الدرك فاندين بولوك والثاني عند البطل الدكتور العراقي البطل احمد مجيد، اللي هاي نتائجه على الاف مؤلفه طبعا، يعني انا شارح عنه باكثر من مره. المعجزه الميراكل انطبق على 812. 812 الميزه الجميله انه هي بنت الليتل كيتل، هذا البطل اللي اغلب الاخوه والاصدقاء يعرفوه ايش طلع من national، وبنته العام اللي المضى طلعت كذلك من الناشونالات، واحفاده طلع الناشونالات. مطبوق على 250 اللي هي بنت الكتل على نيو جولدن ليدي، هاي امه، ام الليتل كتل، يعني الليتل كتل مطبوق على امه طالعه ل 812 اللي هي ام ال 58، ام هذا الطير الجميل ل 8028. بالمناسبة اخواني واصدقائي، ال 516 مؤكد بشهادة ال DNA اللي هي هاي، كذلك ال 58 مؤكدة بال DNA اللي هي هاي. صراحة راح يروح الطير ان شاء الله للاخ والصديق والبطل سعيد الجنيبي من دولة الامارات العربية المتحدة، ان شاء الله كم يوم ويوصل الطير بخير وسلامة، ونقول له خير ما اختاريت، وان شاء الله نسمع عنك اخبار طيبة. اخوك صلاح التميمي.